عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 731، ونحن في كتاب الحج ولازلنا في فرع التقوى. وهذه الحلقة بعنوان الرد بالتقوى على الابتداع والتحريف والتدين السطحي في موضوع الحج. عنوان طويل شوي. هو المشكلة إيه في موضوع الحج؟ أن الذي يسيطر على مكة وعلى الحج إليها يجعل نفسه مشرعا ويضع نفسه فوق بقية الناس. طبعا الناس اللي بتيجي مش واخدة بالها من أي حاجة، فكان في مكة يعني فكانوا هم بقى اللي هم الأذلاء، أو زي ما بيقولوا في عصرنا المطوفين. بيجعلوا موضوع الاستفادة من الحج نمرة واحد عندهم، وفي سبيل هذا يبتدعون أشياء. من ضمن الأشياء ديت يعني ما يجعلون به أنفسهم مميزين. فيعني إذا كان الجماعة الحجاج يأتون من بلادهم، وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر، فهم دول طبعا أهل مكة وقاعدين في مكة. فده كان حدث يعني في وقت نزول القرآن، فابتدى يعملوا لهم تشريعات خاصة ان الجماعة اللي هم جايين دول وافدين بيباتوا في اي حتة. طبعا اهل مكة بقى لازم لهم وضع خاص، فهو اذا كان محرم بقى يبقى بقى يا جماعة اطلق عليه الحمس، يعني معناها ان هو ما يخشش بيته. لما يخش بيته مضطر يخش يفط من ورا من ظهر البيت، ويجعل ده بقى هو اساس التقوى. يعني هو يستغل الحج استغلالا سيئا، يصد الناس عن الحج وعن البيت الحرام. لكن بقى التقوى عنده ان هو لما يخش يروح بيته وعايز طلب بالبيت وهو محرم، ما يخشش من الباب، لكن يفط من ورا البيت زي الحرام. فربنا سبحانه وتعالى رد عليهم وقال: وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى. يبقى هنا بقى رد عليهم بالتقوى. وبعدين وآتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. يعني هنا بقى أمرين بموضوع التقوى، إن الموضوع مش أنت تتظاهر لنا بأنك أنت تعمل كذا وتعمل كذا وتشتغل علينا لا، يعني لابد أن تتقي الله في الحج بتاعك. ربنا سبحانه وتعالى رد عليهم في موضوع تاني. هم المشكلة أنهم أعطوا أنفسهم ملكية البيت الحرام، ودي حاجة خطيئة يعني فظيعة جدا. ده بيت ربنا جل وعلا، بيته هو، وأنت يعني القائم على مكة، أنت تخدم رب العزة وجل في يعني في رعاية بيته ورعاية من يأتي إلى الحج. مش تجعل بيت الحرام ملكية ليك، أنت كده تنازع الله جل وعلا في بيته. وخلي بالكم يعني الكرة الأرضية دي كلها، وده هنعرض ده فيما بعد، هو فيها بيت واحد بس، هو البيت الحرام اللي ربنا قال ده بيتي، البيت الحرام. انت بتتملك قارة انتاركتيكا، تتملك قارة استراليا، تتملك الجيزة، تتملك القاهرة، تتملك نواكشوط، تتملك اي حاجة وتعمل يعني، لكن بيت واحد لربنا. لا ينبغي على أحد أن ينازع الله جل وعلا في ملكيته لبيته. فأنت مش مالك هذا البيت، يعني أيها المسيطر على مكة، أنت خاتم لهذا البيت. لكن الجماعة بتوع قريش وقت نزول القرآن الكريم في ملكياتهم البيت عبروا عن ذلك بأنهم يصدون عن المسجد الحرام، زعلانين من النبي ومن المؤمنين. فيعني الذين كفروا يصدون عن سبيل عن يعني الذي جعله الناس سواء العاكف فيه والباد، يعني بيصد الناس عن المجيء البيت الحرام، الناس اللي هو مختلف معهم. وزي ما قلنا يعني ده حدث وبيحدث من الأسرة السعودية التي استغفر الله العظيم بأفعالها يعني تزعم أنها تملك البيت الحرام. فمن هنا ربنا سبحانه وتعالى رد عليهم. هم حين كانوا يزعمون هذا كانوا بيعتبروا نفسهم أولياء الله، اللي هو ربنا اختارهم
للقيام على البيت. فربنا قال وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. يعني هم كانوا يصدوا عن البيت الحرام ويعتبروا نفسهم هم الأولياء اللي ربنا أوكل إليهم بيته، وبيصدوا بقى بهذه بقى هم أولياء الله وهم القائمين على البيت الحرام، فاللي مش يعجبهم يعني لا يذهب إلى البيت الحرام. فربنا قال وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون، برضو كلمة التقوى هنا. وبعدين برضو هم كانوا يقيمون طبعا يعني معمار، وكانوا يقيمون زخرفة، وكانوا يقيمون كذا وكذا. وهذا ما تفعله الأسرة السعودية الآن بقى في الموضوعات والزخرفة وإلى آخره. وربنا برضو رد عليهم وقال ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. من الآية 17 إلى 19 من سورة التوبة. يعني إذن الموضوع أن أنت حين تخدم البيت الحرام هذا لا يعطيك مزية في أن تصد الناس عن البيت الحرام، وأن تفعل أفعالا تكون شاهدة عليك بالكفر، لأن الذي يعمر بيت الله الحرام هو الذي يعمر بالتقوى بالإيمان وبالعمل الصالح وخشية الله جل وعلا، وبالتالي لا يقترف هذا الصد عن سبيل الله سبحانه وتعالى، ويعني هذا الانتفاع المسيء بالمسجد الحرام. وبعدين بقى يعني سقاية الحياة، انت تسقي الحاج شوفها، وده موجود لغاية دلوقتي. وعمارة المسجد الحرام انت تعمل كذا وتعمل وتبني وتزخرف ومش عارف ايه، ده ليس دليلا على التقوى. التقوى هي في سلوكك مع الناس، تبتغي مرضاة الله سبحانه وتعالى، الإيمان بالله واليوم الآخر، أن تخشى الله جل وعلا كما جاء في هذه الآيات الثلاث من سورة التوبة. القرشيون أيضا باعتبار أنهم بقى يعني مسيطرين، يعني أنهم مسيطرون على الكعبة والبيت الحرام، برضو عملوا بقى تشريعات جديدة فربنا رد عليها. من ضمن التشريعات ديت ان هم اوجبوا السعي بين الصفا والمروة او الطواف بينهم، وربنا سبحانه وتعالى رد عليهم فقال ان الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما ومن تطوع خيرا فان الله شاكر عليم. خلي بالك هنا ربنا سبحانه لم يوجب السعي بين الصفا والمروة، طبعا دلوقتي الناس بتاخده واجب. ربنا قال فلا جناح، يعني مش عليه مؤاخذة، يعني أمر مباح ولما هو عملته مش عليك إثم، إذا ده مش واجب ومش فرض. لكن دلوقتي طبعا الجماعة الموجودين بيجعلوا السعي بين الصفا والمروة شيء واجب، فربنا يقول إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. فده رد عليهم بأن يعني ليس هذا واجبا وإنما هو أمر جائز وليس يتطوع، الله سبحانه وتعالى يشكر له هذا. وبعدين على من يستغل البيت الحرام في التجارة هذا مباح، لكن لا يعني لا يتحول هذا إلى استغلال سياسي ولا الإضرار بالبيت الحرام وب يعني من يأتي إلى البيت الحرام. فربنا سبحانه وتعالى يقول ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، يعني مكة يؤتى إليه ثمرات كل شيء رزقا من عند الله سبحانه وتعالى، يعني هي يعني في مكان لا زرع فيه ولا ضرع، لكن فيه يؤتى إليه ثمرات، الناس بتجيب حاجات عشان خاطر تتبعها. وفيها لغاية دلوقتي كانت في عصر نزول القرآن وحتى الآن ويؤتى إليه يجبى إليه ثمرات كل شيء كما جاء في سورة القصص. إذن بقى هنا البيع
والشراء مباح. الناس عايزة تاكل، الناس عايزة تشرب، الناس عايزة تشتري لحوم يعني حيوانات الهدي، فده كله مباح. لكن يحرم أن يكون هناك يعني استغلال سيء في هذا البيع وهذا الشراء. يبقى احنا هنا بكده بقى بنتحدث في موضوع الرد بالتقوى على الابتداع والتحريف والتدين السطحي الظاهري. اهلا وسهلا بكم احبتي برنامجكم عن صوت القرآن في قناه القرآن وفي موقع القرآن. لا تنسوا المشاركه بالشير واللايك، وعليكم السلام.